رفع السيد اليزيد الراضي الأمين العام للمجلس العلمي الأعلى في هذه البرقية أصالة عن نفسه ونيابة عن جميع العلماء المشاركين في الدورة إلى أمير المؤمنين صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله أزكى آيات الطاعة والولاء وأشرف عبارات الإخلاص والوفاء، شاكرين لجلالتكم توفير شروط الاشتغال لتبليغ الدين، وحامدين لمقامكم تيسير سبل تقريبه للمواطنين، وذلك عبر منهجكم التوجيهي الرشيد ومسلككم التربوي المتألق البديع السديد الذي رسختم بواسطته أسس التدين الصحيح وأرشدتم بهدايته سبل التعبد المثمر السمح الفسيح، استنادا إلى ثوابت أمتكم المتوارثة المحمية بإمارتكم، واعتمادا على اختيارها للإمامة العظمى المتألقة بوفائكم لعهد بيعتكم. ومما جاء في هذه البرقية أيضا إن مما زاد مشيخة العلم في مملكتكم ابتهاجا وانتشاء وأسعد مجالسها وعلماءها رواء وعلاء تألق رعايتكم للثوابت الأمة الجامعة وحراستكم لاختياراتها الحامية المانعة التي تميز بها مشروعكم الرائد لتسديد بلاغ الدين، وانفرد بها أسلوبكم المتجدد في هندسة ترقية أخلاق المواطنين، وارتقى بها منهج توحيدكم للخطاب القاصد لتزكية تصرف عامة المصلين الذي عززتموه برسالتكم التاريخية الموجهة إلى مجلس العلماء، وشددتموه ببلاغكم السامي المخصص لنخبة الفضلاء الأمناء إحياء لذكرى مرور 15 قرنا على ميلاد جدكم المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي قررتم بأمركم العالي المطاع وارتأيتم بقراركم السامي الواجب الاتباع أن تكون هذه السنة سنة انطلاق مشروع التعريف بقدره وفضائله وسمو مدارجه. وأضاف السيد الراضي إن منطوى هذه الخصائص النبيلة ومحتوى هذه السمات العالية الجليلة هي التي طبعتم بها إمامتكم وشيدتم عليها سياستكم وجملتم بها دولتكم وصبغتم بها أمتكم وصدرتم عنها في وفائكم لحق انتمائكم، وانطلقتم منها لرعي حق بيعتكم في حماية تراث بلدكم وصون عهدكم بحماية حدود تراب وطنكم والإشاعة لروح عطاء حضارة مملكتكم الذي يرونق تبليغ علماء مؤسستكم وينهض همم مجالس جهات سلطنتكم، إكبارا لسبقكم الهادي الشريف وإجلالا لسديد أمركم البديع المنيف الذي حليتم به جيد مجلسكم العلمي الأعلى وشرفتم به المشيخة العلمية المتلى لإصدار فتوى معاصرة محررة في شأن الزكاة الواجبة وإبداء الرأي في صورها المستحدثة الطارئة وما يستتبعه تنزيل ذلك من التنويه بعظم قدرها والتبشير بجزالة فضلها والتبيين لأنواع أموالها والتفصيل لأنصبتها ومقادير أجناسها والتعيين لأزمان إحصائها وإيتائها والتنصيص على صنوف مستوجبيها ومستحقها. وقال السيد الراضي في ختام هذه البرقية: حفظكم الله يا مولاي بما حفظ به الذكر الحكيم وأدامكم حصنا حصينا لهذا الدين العظيم، تصونون مكارمه الموروثة وتحمون سننه المنقولة وتحفظون دعائمه المرفوعة، سائلين الله الذي تعالى عزه ومجده وتنزه عن المثيل فعله ووصفه أن يديم على جلالتكم لباس عزه وعافيته ويسبغ عليكم فضل عنايته ولطف رعايته ويحرسكم بعينه التي لا تنام ويجعلكم في كنفه الذي لا يضام قرير العين ببشير السعد ولي العهد سمو الأمير الجليل المحبوب مولاي الحسن مجدود الأزر بسنوكم السعيد سمو الأمير المولى رشيد. كما نسأله تعالى أن يمطر شآبيب الرحمة والرضوان على فقيدي الأمة والإسلام مولانا محمد الخامس ومولانا الحسن الثاني طيب الله ثراهما وأكرم مثواهما، إنه ولي ذلك والقادر عليه.